هاي لي بيوتيز. اليوم هادي نقدم لكم هاد المكياج للاعراس والعروس اللي دير لا روب دو ماريي. ابخي تنجمي تستعمليها بيان سور في كاع لي تونو، مي انا درتها سبيسيال لا روب دو ماريي. خليكم على فيديو وان شاء الله تعجبكم، وما تنسيش تابوني وتلايكي. تو دابور نكون غاسله وجهي، وهادي نجي نستعمل ان تونور ونفوت بقطن على كاع وجهي باش نقلع لو ريست تاع الغبره اللي كانت باقيه فيه. انسويت نجي ندير ان بوم ليفغ في شواربي باش نرطبهم. نستعمل اون كريم هيدراتونت ولا اون باز. ensuite نجي نستعمل اون باز في وجهي في خدودي بلو بريسيزيمون باش نقلع لي روجور اللي فيا. ensuite نجي نستعمل اون كريم كونتور دي زيو باش نقلع لا فاتيغ وشويه لي سيرن نرطبهم. ensuite نجي نستعمل اون باز باش نقلع لي بور تاع وجهي، المسامات. فوالا كما راكم تشوفوا نقرا 15 مينوت قبل ما نبدا نابليكي لو فون دو تان تاعي. اون اتوندون هادي نجي نخدم حواجبي. تو دابور نبروسيهم و انسويت هادي نجي نطراسيهم ان كريون على حساب لا كولور تاع حواجبي. ensuite هادي نجي بان كونسيلور ندير النيتواياج تحت حواجبي وفوق حواجبي باش لي تري يكونوا نيت. نستومبي بان بيوتي بلندر. ونجي نستعمل ان جيل سورسيل باش لي سورسيل تاوعي يكونوا مبلاكين وما يبوجوش لكاع النهار ولا كاع الليل. ensuite نجي نستعمل لو فون دو تان تاعي ان تانت نيميرو 2 دو شي لانكوم. نستعمله بان بانسو. ensuite نجي نتابوتي بالبيوتي بلندر باش لا ماتيير تكون شاده روحها على وجهنا. نجي نستعمل اون كريم كونتورينغ دونك نديرها في البلايص اللي راني باغيه ندير لهم الكونتورينغ وسورتو على حسب الوجه تاعك. هادي نجي نستومبي بالبانسو. ensuite هادي نجي نستعمل لانتي سيرن تاعي، هادي نحطها على لي سيرن ديريكتومون، وهذه نجي نتابوتي بصباعي
قبل ما نستعمل البيوتي بلندر. دونك هنايا استعملت كاع لي برودوي كريم تاعي، وهذه نبدا نبوزي لا بودر تاعي في لي كوين تاع لا لوميير، دونك لي سيرن، لو ني، le front et le menton, et un peu sur les côtés des joues quoi. Ensuite je prends un pinceau et j'enlève toute la poudre que j'ai mis. نقلع كاع لا بودر اللي حطيتها على وجهي. هنايا هادي نجي نفيكسي لو تان اون بروميير فوا، باسكو هنايا هادي نفيكسي لو تان تاعي شعر من الخطره، باسكو هذا ماكياج تاع ليله تاع عرس، دونك لي لو تان ما يبوجيش كاع الليل وكاع النهار، سا ديبون قيساش ديريه. هنا غادي نجي نستعمل اون بودر دو كونتورينغ، وين حطيت الكونتورينغ كريم تاعي، و انسويت هادي نجي نستعمل ان برونزور، وهادي نحطه على لي جو تاعي وعلى لي طومب تاع جبهتي تاني باش نحمي لو تان تاعي. هنا هادي نجي نستعمل ان بلوش ايريزي باسكو بغيت لو تان تاعي يكون ليمونو. ابري لا تبغيه يكون مات استعملي ان بلوش مات انتي وراحتك. نستعمله un peu partout في الوجه، دونك باش يكون اون هارموني. ensuite هادي نجي ندير الهايلايتر، بيان سور mon meilleur copain، j'adore le highlighter، دونك نحطه على لي جو تاوعي وين راني باغيه لا لوميير تجي باينه، دونك فوق لي جو تاوعي في شواربي وشويه في نيفي. ensuite هنا تاني نجي نفيكسي لو تان تاعي une deuxième fois، et voilà pour le teint. donc هنا لو تان تاعي راه واجد، هنا ما نزيد له والو. هنا غادي نستعمل لا باليت تاع اناستازيا بيفرلي هيلز، سي لا سوفت غلام، ونجي نستعمل ان فار بيج مات باش ابري الديغرادي تاعي يكون سهل. نجي نستعمل ان كريون نحطه كيما نحط ان لاينر، باسكو اللاينر يديرونجي شويه لا ماريي، دونك جو بريفير ندير ان فو لاينر ان كريون. وهنا نجي استومبي بان بانسو. ensuite نجي نستعمل ان مارون كلير باش نخدم الديغرادي تاعي بلو تار. سي ان مارون كلير تري تري شو. puis نجي نستعمل لو مارون فونسي ونحطه في لو كوين اكسترن تاع لا بوبير تاعي. نعاود نجي ندي لو مارون كلير اللي استعملته من قبل ونجي نحطه
وحدة لو مارون فلونسي. نجي نستعمل ان فار ايريزي رايح في لي طون تاع لو برونز. ونجي بيان سور توجور نستامبي بان بانسو. هنا اجوتيت شويه تاع لا كولور مارون كلير وديغراديت بها. دونك فوالا لو ريزولتا، مي مازال ما كملناش. هنا نجي نستعمل ان فار ايريزي في لو كوان انترن تاع عينيا باش نجيب لا لوميير في لو كوان انترن ونكبر عينيا باش عينيا تجي مفتوحه ما تكونش مبلة. انسيت نجي ندي ان بانسو بيزوتي باش نستعمل ان فار نوار ونحطه في البلايص تاع اللاينر. كما قلت لكم هذه ندير ان فو لاينر. ensuite نجي ندي لو مارون فونسي ونحطه تحت عينيا. ensuite نجي ندي لو مارون كلير باش ندير به الديغرادي تاعي تحت عينيا باش ما تجيش انترينيت. راني باغي حاجه تكون فومي. ensuite نستعمل اللي استعملته في لو كوان انترن هذه نحطه تحت حواجبي باش نزيد نحل عينيا نكبرها. surtout استعملي un mascara waterproof parce que on sait jamais شي يصرى. و ensuite recourbez les cils تاعك مقبل، انا ما بينتهاش هنا مي recourbez les cils تاعك. ensuite هنا هادي نجي نحط لي فوسيل تاعي. نمسح لو بوما ليفر اللي كنت دايرته مقبل ونجي نطراسي بان كريون روز. باغي ندير على حساب لا كولور تاع لي ليفر تاعي ولا اون تانت بلو فونسي على لا كولور تاع لي ليفر تاعي. ابري تنجمي تستعملي ان روج ا ليفر روج مي je préfère un nude surtout la mariée. donc هادي نستعمل هاد الروج ا ليفر جاي روز بودري روز دي بوا. c'est le velvet de chez Révolution. ensuite هادي نجي ندي ان روج ا ليفر كلير عليه وهادي نحطه غير في لو سونتر تاع شواربي، نحطه الفوق وتحت. وابخي هنايا هادي نجي استومبي بروميير فوا بشواربي ودوزيام فوا بصباعي. و بيان سور جوبلي با نعاود نفيكسي لو طون تاعي باش ما يبوجيش. اي دونك فوالا ان شاء الله يكون عجبكم وانا نقولكم حتى الخطره الجايه. بيزو بيزو بيزو.